في لقطة غريبة انتشرت بين الفانز بتوع مارفل، ثور ماسك ديدبول وبيعيط. طب ايه اللي يخلي اله الرعد القوي يوصل للدرجة دي؟ في نظرية بتقول ان ديدبول في عالم مارفل الجديد هيبقى الشخص الوحيد اللي فاكر كل حاجة من الاكوان اللي اتدمرت بسبب الكروس اوفرز. يعني تخيل ثور شايف ملايين الارواح بتختفي واصحابه كلهم اتنسوا من الوجود الا ديدبول اللي لسه عارف الحقيقة وعايش بالوجع ده. النظرية بتكمل وتقول ان ديدبول رغم هزاره الدائم ممكن يكون ضحى بنفسه او حط نفسه في مواقف خطير عشان ينقذ ثور او عشان يمنع كارثة اكبر، وده اللي خلى ثور ينهار لاول مرة ويعيط وهو شايل واحد من اكتر الشخصيات اللي محدش كان متوقع يضحي بنفسه. ولو ربطنا المشهد ده بديدبول 3 مع الاكس مان وعودة شخصيات من العوالم القديمة، يبقى المشهد ده مش مجرد دراما، ده اشارة ان ديدبول هيبقى قلب الاحداث، وحتى ثور العظيم نفسه مش هيقدر يخبي دموعه. يعني باختصار ديدبول ممكن يكون الكوميديان اللي بينقذ الاكوان واللي بيخلي حتى ثور ينهار من الحزن. لكن في نظرية تانية بتقول ان المشهد اللي ثور ماسك فيه ديدبول وبيعيط ده في الاصل من فيلم ثور ذا دارك وورلد، لما ثور كان شايل اخوه لوكي بعد ما مات. بس في فيلم ديدبول اند وولفرين بدلوا لوكي بديدبول علشان يعملوا لحظة كوميدية تفضل على شخصية ويد ويلسون اللي دايما بيكسر القواعد. بس هنا في حاجتين، الاولى ان ده هزار صريح، مشهد درامي اتقلب لنكتة عشان يبين قد ايه ديدبول يقدر يدخل في اي لحظة تاريخية ويقلبها لتهريج، والتانية ان دي اشارة لديدبول هيبدأ يتنطط بين الماضي بتاع مارفل، يدخل جوه مشاهد من افلام قديمة ويغيرها او يسيبها بصمت عليها. وفي كمان تفسير عاطفي ان ثور اصلا لسه شايل جواه وجع موت لوكي، فحتى وهو شايف ديدبول المشهد بيرجع له نفس الألم كأن التاريخ بيكرر نفسه. يعني سواء هزار او تلميح، اللحظة دي اثبتت ان ديدبول مش مجرد شخصية بتضحكنا، لا ده ممكن يقلب كل حاجة في مارفل للي جاي.